نورت. طيلة شهر رمضان الكريم ترفيه وجوائز وأجواء حلوة كتير. 8 المساء بتوقيت بيروت، معي أنا جيسا الروع على راديو تموز الإلكتروني. مرحبا بكل حلقة من برنامجنا في مسابقتين، الأولى حزورة والثانية أغنية معدلة. إذا جاوبتوا صح اسمكم بينزل بالقرعة والسحب على أسماء الفائزين كل سبت بنفس الوقت. الجوائز هن مطعم البوك بلان زعرور، كتاب فن الطبخ للشيف شادي زيتونة من شركة 10 على 10، جلسات تنحيفية وتقسيمية ونحتية للجسم من Young to Younger، صالون ميشيل عسكر للسيدات السبتية، نيا Happy Pets online shop، سيران السبتية، شركة الأوسط لمقاولات الديكور دبي الإمارات العربية المتحدة، مطعم جسر النهر بسكنتا. الحزورة بتقول يلي بيمشي جاب يلي ما بيمشي، ويلي ما بيمشي جاب يلي بيمشي. عن شو عم بحكي؟ للاشتراك ببرنامج نورت مع جيسا الروع، واتساب من داخل لبنان 03 11 6741، ومن خارج لبنان 009613 116741. ورمضان كريم. رح نسمع سوا أغنية معكوسة، بدكم تعرفوا شو هي الأغنية ومين بغنيها. للاشتراك ببرنامج نورت مع جيسا الروع، واتساب من داخل لبنان 03 11 6741، ومن خارج لبنان 009613 116741. ورمضان كريم. نورت طيلة شهر رمضان الكريم ترفيه وجوائز وأجواء حلوة كتير. 8 المساء بتوقيت بيروت، معي أنا جيسا الروع على راديو تموز الإلكتروني.